شيء مستبعد. طالما في جريمة لابد في غاية. يلي هي؟ انت. انت فت بالقضية وتورطت فيها كرمال سلمى. بغض النظر عن تحليلاتك، أنا ما بسمح لك تتعامل معي بهي الطريقة. كل هذا اللي عم تعمليه لحتى تثبتي لي براءتي؟ طالما ملف جوزي بين ايديك فأنا متأكدة إنه ضاع غريمه. رح لاقيه ورح وصله بإيدي على حبل المشنقة. ما بتقدر، صلاحياتك بعرفها أكثر منك. هيدا آخر كلام عندك؟ عم تهددني ليه؟ الترين ماشي واللي بده يفز منه بيتكسر وبيموت. وين بنتي؟ بدي بنتي وينها؟ لسانك بقصة وبعمله نعل لصباطي إذا بتجيب سيرتها. يا حيوان! أنا خايف، خايف ينكمش ويقر علي. إذا القصة مو حياة أو موت ما بنزل على بيروت. انت كنتي عايشة مع شبح.